بصي يا حموزه بقى الرز ده كده، الرز بعد ما خلص اهو جميل قوي. شوفي الجمبري شايفينه، وعملنا جنبه شويه ايه سمك مقلي بالتلحيسه اهو، وشويه طحينه وشويه سلطه. ايه رايك يا حموزه؟ حلو اهي طريقه السمك ده اللي هو التلحيسه برضو على القناه. ايه رايك يا دودي؟ حلو. الف هنا. الف هنا. بصي بقى يا حموزه، احنا بقى هنعمل شويه جمبري. رز بالجمبري. هنجيب شويه زيت كده. خلاص. وبعدين نحط البصلايه بتاعتنا المقطعه كده. بسم الله الرحمن الرحيم. هاكلك بقى شويه رز بالجمبري. هنسيبه بقى ايه لما ياخد لون كده. ماشي. بصوا بقى يا بنات، لما البصلايه بقى تحمر كده تبقى اللون الذهبي كده، خلاص هنحط معلقه سكر. معلقه السكر دي بقى هي اللي هتخلي لون الرز حلو قوي، هي بتكرمل وبتدي لون كده جميل قوي. خلاص هنديها تقليبه كده. بعد كده نجيب برده فلفلايه كده نقطعها، نديها برده تقليبه، نشوح كل ده. بعد بقى ما السكر كرمل كده معانا، هنجيب بقى ربع كيلو جمبري. انا جايبه جمبري بلدي اهو، هناخده برده تشويحه كده بقى مع البصل والخضار ده لحد ايه ما يغير اللون بتاعه. نقعد نقلب كده. هتاكلوا مني حته شويه رز. شوف بقى يا بنات، لما الايه الجمبري بتاعنا اللون بتاعه اتغير كده، هنجيب بقى البهارات بتاعتنا. هنجيب ملح، كمون، فلفل اسود، كمون بتاع ده، توم بودره، بابريكا، وشويه كزبره ايه ناشفه. كل ده يتحط كده ويتقلب كده. وبعد كده ايه نحط الرز بتاعنا. ما شاء الله جبنا بقى الرز بتاعنا. هناخده بقى تقليبه كده يا حموزه اللزوزه اهو. ونقلب بقى كل ده بسم الله مع بعضه كده. نقلب كده، نقلب كل ده. بعد كده هنجيب بقى معلقتين صلصه كده، ونحط ندوبهم في شويه ميه كده. خلاص. وهنقلبهم في قلب ايه الرز كده يا دوبك، بس ايه الميه هتغطي الرز. ماشي. وتشوفي بقى الملح بتاعك، لو هو عايز ملح زودي الملح بتاعك. هتحطها على نار عاليه وبعد كده توطي لما ينشف الميه، توطي. نغطي بقى كده. بعد كده ايه شوفوا بقى يا بنات، كده يعتبر الرز خلص. شوفوا مفلفل ازاي جميل، وشوفوا اللون بتاعه. الكاميرا كمان يعني ظلماه. بصي يا حموزه. تعالي بصي على الرز الجميل. بصي الجمبري، واو. شوفي الجمبري اللي انت بتحبه. هو كده خلص بقى. تعالى بقى ما نقدمه بقى.